السلام عليكم. اليوم مقطعنا راح نحكي فيه عن Red Dead Redemption 2 لأول مرة بالقناة، لأنه قبل حكيت عنها مرة واحدة كانت بحلقة تابعة على GTA اللي هي أغرب النظريات جوا عالم GTA، فممكن تشوفها بالآي اللي فوق. بس حاليا خلينا ب Red Dead Redemption 2 وخلينا نحكي عن أسرار مرعبة ب Red Dead Redemption 2. بس قبل ما نبدأ كالعادة تنساش اللايك، تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس حتوصلك جديد مقاطعنا، لأنه إذا ما تفاعلت مع المقطع يوتيوب راح يبلش يقتل هالمقطع ويخليه ميت وأنا بزعل وقتها. فخلينا نبلش. طيب ركز معي هون، حتوصل لهالسر راح تحتاج لشوية حركات وراح ناخذ شوية وقت فيها. أول شيء لازم تروح لهالمكان على الخريطة، ومن هسه بقول لكم في قدامنا 5 أماكن لازم نروح لهم، ومش مهم الترتيب فممكن تروح لأي واحد، بس لازم تمر لهم ال5. لما توصل لغادر راح تلاقي إنه في كتابة على الحيط وبتقدر إنك تكتبها عندك على الدفتر، فالمطلوب منك هو إنك تكتبها عندك على الدفتر. أتوقع واضحة يعني، ليش معطينك دفتر وبتقدر تكتب عليه. وبهاي الحالة معنى الكلام الموجود على الحيط اللي هو أشرب من العذراء وأعيش مرة أخرى مع الأموات وقلبي خاتم من الدم. مش مهم الكلام شو هدفهم منه، بس ركز معي. وبنروح المكان الثاني اللي زي ما انتم شايفين هذا هو، وبنروح له بنلاقي انه في عندك كتابة على الحيط وبرضه بنكتبها عندك على الدفتر اللي راح يكون معناها استطعم دم الحياة مرة أخرى. بدأت الدائرة ولحد هون لسه مش فاهمين إشي، ونروح للمكان اللي بعده. وزي ما شايفين هذا هو المكان الثالث على الخريطة اللي راح تروح عنده، راح تلاقي إنه في برضه موجود على الحيط وبتكتبها، وهاي المرة معناها راح يكون ستصبح العظمات ال5 تحت النجم المثالي نوسفيراتو مميتة مرة أخرى. وبرضه ما راح نفهم إشي وراح نروح للمكان الرابع اللي زي ما شايفين هذا هو على الخريطة. اللي برضو بنلاقي كتابة موجودة على الحيط وبرضو لازم تكتبها عندك على الدفتر، اللي هاي المرة معناها شوي مفهوم، اللي هو يا أحلى قيلولة عسى أن يبقى دمك للأبد على شفتي وستكون هناك قبل أن تشبع الشهوة. أنا مالي دخل بالمرة، مالي دخل. نروح المكان اللي بعده زي ما انتم شايفين هذا هو على الخريطة. ولما نوصل المكان الأخير راح نلاقي برضو موجود عندك كتابة على الحيط وبرضو نكتبها، وهالمرة معناها بقبلة واحدة طويلة أرسم الحياة منها وأنتظر بعث استيطاني ليوم التقدم. هيك الترجمة يعني، أنا مش ملك الإنجليزي يعني، هيك ترجمتهم. المهم لما تخلص منهم راح تلاقي إنه هذول ال5 أماكن مع بعض راح شكلوا شكل نجمة، وبهيك أنت راح تروح للمكان اللي زي ما أنت شايفه على الخريطة. وهو بحب أذكرك بملاحظة بسيطة، إنه هو لازم توصل لهالمكان على الساعة 12 AM للساعة 1 AM نص الليل، ولازم تنتبه إنه ما تكون مطلوب، لأنه إذا كنت مطلوب ما راح تلاقي إشي. وهناك راح تلاقي إنه في عندك مصاص الدماء قاعد بمصدم لواحد من ضحاياه، وهاي الضحية هي رقم 6. ليش؟ لأنه كل ما كان مص في دم واحد فكتب كتابات وانت رحت شفتهم فعرفت مكان الأخيرة، فهو راح يقول لك أحسن لك تبعد عني أو راح أتغذى عليك زي ما بتغذى على غيرك. بعدين راح تسأله هل أنت مصاص دماء؟ Are you vampire؟ وهو راح يقول لك أنا كان لي أسامي كثير على مدار القرون الكثير اللي عشتها. You're a goddamn idiot. I'll suck you dry. Your blood. Your blood. You are the same. بعديها راح تتهاوشوا، ولما تمسكه وتربطه وبعديها تروح تلوته راح تلاقي إنه معاه قطعة لحمة بالإضافة لجناحين الخفاش، ووقت أنت ممكن تقتله، وإذا قتلته راح تأخذ منه خنجر فضي أو فضة مش عارف، بس إنه يعني هذا اللي بقتلوه فيه. وبهيك بكون معك أنت خنجر نادر كثير وصعب حدا يحصله، وأنت ما كنت الضحية اللي بعده. طيب السر اللي معنا الآن مش هالسر الطويل والعظيم والكبير، بس في عندي كمان سؤال ممكن أسأله حتى نعرف شو القصة. نبدأ أول شيء لازم تروح لهالمكان على الخريطة اللي زي ما انت شايف هو عبارة عن كوخ صغير وحلاوة صراحة، يعني كوخ حلو، وراح تلاقي انه مسكر بس بتقدر يعني تدفشه وتفوت، وفعلا بتدفشه وبتفوت. ولما تفوت راح تلاقي عيلة من 5 أفراد جوا هالبيت ميتين ولون وجوههم زرقاء، يعني حتى في واحد منهم فوق هيك مش عارف وين، بس انه بمكان عالي هيك زي القرد. ولما ندور بالمكان شوي راح تلاقي انه في عندك ماسورة غاز قاعدة بتسرب، فالواضح انه الجماعة اللي هون ماتوا عن طريق اختناق من الغاز. بس انا عندي كمان سؤال، اول على اي اساس يعني ما حاولوا يفلوا
يعني غريب الوضع، في عندك 5 أفراد ولا واحد منهم قرر إنه يطلع من الباب. ماشي الباب مسكر بس تقدر تدفشه، مما كنت حتى كنت ولد صغير تقدر كمان دفشه راح يفتح هالباب. وعارف إنه في بعض الناس راح تقول ترى ممكن صارت القصة بالليل وكانوا نايمين وانخنقوا وماتوا، بس يا صاحبي صبرك علي، فكر معي، على الطاولة في عندك أكل، فالواضح إنهم جماعة كانوا يأكلوا، ولما تشوف على الأرض برضو في عندك صحن مكسور، فالواضح إنه الولد القريب من المرأة اللي قاعدة على الكرسي كان ماخذ صحن الأكل هذا ورايح وديه للمرأة، بحكم إنه على ما يبدو إنها مشلولة، ففجأة كلهم ماتوا. فإشي كثير غريب مش بلاقي تفسير. يعني هل هم قرروا إنه ينتحروا؟ فإذا قرروا ينتحروا ليش قاعدين بيتغدوا؟ وزي ما قلت لكم حتى نظرية إنهم كانوا نايمين برضو غريبة يعني، فمش عارف. اكتب لي بالكومنتات شوف عندك تفسير منطقي هيك انت اجى ببالك، خلينا نتناقش بلكي عرفنا الحل. طيب السر اللي بعد لازم نروح لهالمكان بالمنطقة المتجمدة. راح تلاقي هناك كوخ، وبجنب الكوخ راح تلاقي اشي غريب، ولما تقرب عليه راح تلاقي انه هالاشي هو قبر، وبس على غير العادة هالقبر راح تلاقيه موجود فوق الارض ومفتوح. ولما تبلش تتفرج على الجثة راح تلاقي انه هالجثة متحللة، معناته هالجثة إلها فترة طويلة موجودة. وبرضه راح تلاحظ انه هالجثة ما عندها الاجر اليمين. ولما تقرب عند الشهد لتشوف شو مكتوب عليه راح تلاقي انه مكتوب عليه No ice in hell، بمعنى ما في جليد بجهنم. ولما تقرر ترجع للكوخ الموجود بأول المنطقة راح تدخل جواته وراح تلاقي في عندك كم من غرض غريب. راح تلاقي على الطاولة حذاء لتزلج على الجليد، وبجنبه راح تلاقي فيه ورقة وهي قصصها من جريدة، وراح تلاقي مكتوب على الورقة انه مسيرة لاعب تزلج على الجليد انتهت بسبب حادث. ولما رحت قرأت عن هالقبر لقيت انه مكتوب انه صاحب هالقبر هو فيليكس هولي او هاولي، اللي كان بزمانات جندي بالجيش الامريكي، وبعد قاعد من الجيش صار متزلج على الجليد محترف. والزلمة كان محترف كثير بهاي الرياضة لدرجة انه الحكومة عملت له باكيت سجاير عشان يخلدوا ذكراه، وظل شغال بالتزلج لحد سنة 1874، يعني قبل 23 سنة من أحداث اللعبة. وبصباح يوم الأربعاء صار لفيليكس حادث مروع ما حكولنا إشي عنه، بس إنه هالحادث خلاه يخسر إجره اليمين، وبهيك كونه لاعب تزلج فلازم يكون عنده جرين ثنتين، وبهيك بكون انتهت مسيرته. وانت جيت هيك فيليكس ما قدرش يستحمل هالصدمة، فقرر إنه يعتزل الناس ويروح لمكان بعيد، وراح سكن بالكوخ اللي احنا كنا فيه لحد يوم 18/8/1888. فيليكس هاولي مات واندفن بجنب البيت اللي كان ساكن فيه. وبعد مجموعة من السنين اجى مجموعة ناس حتى يخربوا جثمانه لهولي، وفعلا طلعوا التابوت وبعدين طلعوا الجثة، بعدها راحوا على الشهد وكتبوا انه ما في جليد بجهنم، فالواضح انه شغلة كيدية وكانوا يكرهوا الزلمة. لما تكون قريب من هالمكان على الخريطة اللي هو تحديدا هو منطقة المستنقع راح تلاقي فيه كوخ، ولما تقرب على هالكوخ راح تلاقي انه في عندك في شخص قاعد على باب الكوخ وبيستنى. ولما تبلش تحكي معاه راح تلاقي انه شخص حبوب وقاعد بيحكي معاك وبقول لك تفضل عندي جوا في اكل، وكونك ملقوف فبدك تشوف شو في عنده اكل وهل هو زاكي ولا لا، فبترد عليه وبتفوت على البيت. واول ما تفوت على البيت تعطيه ظهرك راح يضربك مباشرة بخشبة عنده على راسك حتى يغمى عليك. بس قبل ما يغمى عليك راح تلاقيه قاعد بقول لك انه انت حاولت وخسرت وبغمى عليك. وبعدها بشوية راح تصحى وتلاقي حالك مرمي بنص الغابة، ولما تصحى راح تلاقي انه سرق منك $1 كامل ورماك بنص الغابة. وقتها انت شو راح تعمل؟ راح تركب حصانك وتروح على بيته حتى تاخذ ثارك. ولما تروح لغاية راح تلاقي انه عنده شوية زهايمر وناسي اللي صار معاه وناسي انه هو ضربك وسرق $1. وهو انت قدامك الخيار، يا بتقتله يا تتركه يعيش، وبالغالب راح تقتله يعني قبل شيء ضربك. طيب السر الأول راح يصير معك لما تروح لهالمكان. لما تروح لعنده راح تلاقي إنه في عندك إشي زي الحمام العمومي، ما بعرف شو هو بالضبط، بس إنه هالإشي مقفل وحط عليه جنزير، وهالجنزير لو شو ما تحاول مستحيل تقدر تكسره. ولما تقرب إنه راح تلاقي إنه في صوت في بنت جواته، ولما تفرج من هالفتحة تشوف شكل البنت راح تلاقي إنه هالبنت مش طبيعية. فأول إشي صلعة، أهم إشي إنها صلعة. أنا عارف إني نسيت إنه مثلا شفتها ممزوعة ووجهها أحمر، بس صلعة. فهالبنت غريبة. لما تبلش تقرب من الكوخ راح تلاقيها بلشت تحكي عن أبوها وأمها وإنه هل هم اللي إجوا، بس في الآخر لأ أنت آرثر مورغان. فبعد ما تروح عنها شوية راح تبلش البنت تغني أو تقرأ أرقام بطريقة عشوائية، يعني بلشت من 1 2 3 7 6، إشي غريب. فأنا حبيت أقرأ أكثر عن القصة اللي صارت مع هالبنت.
فعرفت بعد كل البحث انه البنت اسمها جيرترود بيرثويت او بيرثويت، يعني مش ملك الانجليزي قلت لكم قبل، وهي من عائلة البيرثويت اللي فعليا احنا بمنطقتهم، لأن البيوت اللي احنا مرينا من عندهم حتى نوصل لها الحمام أو الغرفة الصغيرة. فهاي العائلة لها سمتها ومكانتها بعالم اللعبة، لأنه جماعة معهم مصاري كثير ودائما بيحاولوا إنه هالسمعة تظلها ممتازة. فمسكوا جيرترود وحطوها جوا هالكوخ الصغير وسكروا عليها. ليش؟ لأنه حسب رأيهم إنه هالبنت راح تسود سمعتهم، وإنه كيف إحنا العيلة الممتازة والعيلة النقية يطلع عنا مثل هيك إشي، وهالبنت مش ذنبها، لأنه كان مكتوب عنها العيلة إنه هالعيلة ما بتتزوج غير من بعضها، فيعني من زمان كثير فما في حدا من هالعيلة تزوج من حدا من برا العيلة. وهالإشي بعلم الجينات والأحياء إشي غلط كثير، لأنه هالإشي راح يعزز الأمراض الوراثية عند أولادك، وهالإشي اللي صار معهم. فبعد كل هالأجيال اللي جت من هالعيلة وصلنا لعند جيرترود اللي هاي المرة جت مشوهة وعندها خلل بالدماغ غير الخلل بالمنظر اللي زي ما انتم شايفين كيف شكلها. طبعا لو حاولت تساعدها انك تفتح القفل وتدمر الجنازير وتطلعها لبرا مع الفاضي، اللعبة مش مصمم انك تقدر تفتح لها، فكل ما تطخ او ترمي اي اشي على الكوخ راح يبلش ينقص عندك الشر. طبعا بعد ما قلت لكم القصة اللي صارت مع جيرترود، فخلينا نحكي عن القصة اللي راح تصير حاليا، اللي هو لما تروح عند البيت اللي عند البحيرة راح تلاقي انه في مرة قاعدة غاد، فلما تحكي معها راح تعرف انه هاي المرة بتقرب لجيرترود وهي بنت عمها تقريبا هيك اشي يعني. وبعد شوية نقاشات راح تطلب منك انك توصلها لعند محطة القطار حتى تهرب من هالمكان وتخلص منه ومن دوشته، وفعلا انت بتوافق وبتطلع معك على الحصان، وهون انت المفروض تروح توديها على محطة القطار، بس انت ممكن تاخذها لعند جيرترود، وهناك راح تقول لك انه هاي هي قريبتي الفقيرة ولو سمحت طلعني من هون لانه هالاشي مؤلم كثير بالنسبة إلي. وبعد نقاش طويل معها راح توصل انه بالاخر اقنعتها انها تساعدها وتطلعها من هون وتعيشها عيشة زي البشر بدل ما هي محبوسة جوا هالمكان. وانت لنا كويس راح تقول اوكي يلا مع السلامة. وبآخر اللعبة لما يكون مر على أحداث اللعبة 8 سنين وترجع لهالمكان راح تلاقي إنه هاي شي ما صار، وفعليا الكوخ الصغير بعده مسكر، بس هاي المرة جيرترود ما بتطلع أي صوت. فلما تفرج من الشباك راح تلاقي إنه عندك العظم تبع جيرترود، ففعليا ماتت من الجوع وتحللت خلال ال8 سنين الماضية، اللي معناته إنه بنت عمها كانت كذابة وكانت تحكي لك زي هيك بس عشان تسلك لك وتقول لك يلا خلصني حل عني، وهذا اللي صار. وهاي كانت 5 أسرار موجودة جوا Red Dead Redemption 2. إذا حابين يكون في أجزاء ثانية بحكي فيها عن Red Dead Redemption 2 بس ما راح تكون أسرار مرعبة، راح تكون أسرار بشكل عام. إذا المقطع اضغط لايك، اشترك بالقناة وفعل زر الجرس، واكتب لي بالكومنتات إنه بدك هيك إشي، وأنا إذا كان دعم كويس على هالمقطع راح أعمل أكيد جزء ثاني. وبس يلا مع السلامة.